صباح الخير. صباح الخير. على بركة الله. السلام عليكم، مرحبا بك السيد وزير، مرحبا بك السيد وزير المثلث. Un ISM, on peut utiliser ce produit-là. هذا c'est un prototype. Prototype. C'est-à-dire بعد شي حاجة. العلم هو إبداع، ويبدأ من شخصيات فرديات هي اللي تبدع تكنولوجيا وتبدع. إذا لازم نشجعوهم. إذا حبينا الإطارات تاعنا يبقاو لهنا، إيه لازم تعطي له الإمكانيات. إذا يبقى المشروع نتاعو حلم ووهم، ما يروح يبقى ينتظر، ومن بعد يقول لك انا نروح مكان اخر. وهما بدوكم اكيد هما على بالهم باللي فلان راهو هاو البحث اللي راه يدير فيه، فلان هاو كذا الى اخره. Donc il faut les entreprises كيما نتوما اللي قادرين يساعدوا الجامعة والمخابر البحث والمبدعين هذا المخترعين هذم، لازم ينسجموا في هذا النسق هذا.